السلام عليكم. اذا نكملوا الدروس ديال الشيمياء اورغانيك وندوزو لي جروب كاركتيرستيك. راه كنا هضرنا عليهم في الدرس الاول، دابا غادي نشوفوهم بالتفصيل. بالنسبه للجروب كاركتيرستيك هو واحد لونسومبل، هو واحد لو جروب داتوم بورتي بار لو سكوليت كربوني. يعني فاش كيكون عندي واحد لو سكوليت ولا لاشين كربوني، باغ اكزومبل هادي سي لاشين كربوني، فاش كيكون هاد لو جروب داتوم الوغ كيتكون من الاكسجين والهيدروجين باغ اكزومبل، الوغ هذا كنسميوه لو جروب كاركتيرستيك. يعني كيميز هاد لا موليكول هادي، يعني لي موليكول اللي كيتميزوا بميم جروب كاركتيرستيك حتى لي بروبريتي شيميك ديالهم كيكونوا بحال بحال، وكيمكننا اننا نصنفوهم لميم فامي. يعني عندهم ميم جروب كاركتيرستيك راه كينتميو للميم فامي. باغ اكزومبل OH هو لو جروب كاركتيرستيك دي زالكول، يعني لي كومبوزي اورغانيك كاملين اللي عندهم لو جروب كاركتيرستيك OH راه كينتميو لا فامي دي زالكول. بالنسبه لو كربون فونكسيونيل كنقصدو به لو كربون كي بورت لو جروب كاركتيرستيك. يعني هنايا في هذا المثال هذا سي لو سكوليت كربوني ولا لا شين كربوني، هذا لو جروب كاركتيرستيك. الوغ هذا لو كربون ليي او جروب كاركتيرستيك كنسميوه لو كربون فونكسيونيل. ندوزو لي فامي دو كومبوزي اورغانيك ونبداو بلي زالكول، يعني هي لا فامي اللي معروفه بزاف. بالنسبه لي زالكول هما لي كومبوزي اورغانيك كي كومبورت لو جروب كاركتيرستيك OH اللي كنسميوه هيدروكسيل اللي هي لا شين كربون. يعني دو فورمول جينيرال كتكون هنايا واحد لا شين، هاد كنعني بها لا شين كربوني، يعني تقد تكون واحد لا شين كربوني غاميفي ولا لينيير، وهنا كيكون هاد لو جروب فونكسيونيل OH. الوغ دابا غادي ندوزو لا نومونكلاتور، كيفاش نعطيو واحد لو نو ديال هاد لي زالكول. الوغ بالنسبه لو نو دو الكول ديريف دو الالكان كوريسبوندون، يعني كنشوفو داك لاشين كربوني شحال فيها من كربون. مثلا كانوا فيها 4 اتوم دو كربون، يعني بالنسبه للالكان سي لو بيوتان. الوغ شنو كنديرو؟ كنبدلو هاد او، يعني لو بيوتان في التالي كاين او، غادي نحيدو هاد او كنبدلوها باول، يعني غادي تكون بيوتانول. مي شنو خاصنا نديرو؟ نبينو هاد لا فونكسيون ديال هاد او اش فين كاينه، يعني بريسيدي دو لانديس دو بوزيسيون دو جروب كاركتيرستيك سور لا شين، يعني باش كنعرفو فين كاين هاد لو جروب كاركتيرستيك. الوغ ندوزو دي زيكزامبل باش نفهمو مزيان. دابا نبداو بالمثال الاول. الوغ او اش هو لو جروب كاركتيرستيك، هاد لو كربون ليا او اش هذا سي لو كربون فونكسيونيل. الوغ هادي سي لا شين كربوني كتكون من دو اتوم دو كربون، وبالتالي في الحاله ديال لي زالكان الوغ دو اتوم دو كربون يعني ايتان. الوغ كنكتبو ايتان، ما كنكتبوش هاد او، الوغ باش كنعوضوها باول. الوغ هنا ما درناش لانديس، يعني ما درناش لا بوزيسيون ديال او اش. في هذه الحاله علاش ما كنديروهاش؟ لان الا بدينا من هنا 1 2 يعني غادي يكون في لو كربون 1، حتى الا كان هنايا راه عاوتاني غادي نبداو من هاد الجهه، يعني دائما راه هو في لو كربون 1. الوغ في هذه الحاله ديال ليتانول ولو ميتانول ما كنكتبوش فين كاين هاد او اش. ندوزو المثال الثاني. الوغ هادي لو جروب كاركتيرستيك هو او اش. الوغ لا شين كربوني كتكون من 3 اتوم دو كربون، وبالتالي سي لو بروبان. الوغ كنكتبو بروبان ما كنكتبوش او، الوغ كنديرو بلاص او اول. مي قبل هاد اول كنشوفو فين كاين هاد لو جروب كاركتيرستيك. الوغ هاد لا شين كربوني كنرقموها 1 2 3، يعني الا بدينا من هاد الجهه راه غادي يجي هاد او اش في 2، بدينا من هاد الجهه غيجي في 2، يعني دائما كنختاروا الرقم الصغير في هاد الحاله بحال. وبالتالي شنو غادي يكون لو نو؟ سي بروبان 2 اول، يعني 2 باش نقول بان هاد او اش راه كاينه في لو كربون 2، لان تقد في هاد الحاله تكون في لو كربون 1. ندوزو المثال الثالث اللي فيها واحد لا شين كربوني غاميفي، يعني هنايا دي شين كربوني لينيير. او بالنسبه لا شين كربوني غاميفي اول حاجه نحددو لا شين لا بلو لونغ واللي كاين فيها هاد لو كربون فونكسيونيل، يعني اللي كي بورت لا فونكسيون كاركتيرستيك ولا لو جروب كاركتيرستيك. الو كنحسبوا 1 2 3 4 5 6 ونقدروا ناخذوا هاد لاشين هادي 1 2 3 4 5 6، اما تاخذوا هادي ولا هادي. او كنرقموا هاد لاشين كربوني باش يكون هاد لو كربون فونكسيونيل يكون فيه الرقم الصغير، يعني كنبداو من الجهه اللي قريبه لهاد لو جروب كاركتيرستيك. الو غادي نبداو من هنا 1 2 3 4 5 6.
الا بدينا من هنا 1 2 3 4 يعني الا بدينا من هاد الجهه لو كربون فونكسيونيل لو نيميرو ديالو هو 3 الا بدينا من هنا سي لو 4. اذا كنمشيو ترقيم في هاد لو سونس هذا. لو كاين عندي هنايا 6 اتوم دو كربون وبالتالي غادي يكون اكسان غادي نبدلو هاد او بأول ونشوفو فين كاينه هاد لو جروب كاركتيرستيك. الوغ كاين في 3 وكنديرو هنايا 3. عاد كنرجعو كنشوف هاد لي جروب الكيل او كاين هنايا لو ميثيل وهذا لو ايثيل. الوغ فين كاين لو ميثيل كنبداو بعدا بلو ايثيل يعني كنمشيو بلوردر الفابيتيك. كاين في الكات الوغ كنكتبو 4 ايثيل 3 ميثيل اكزان 3 اول. الوغ هذا هو لو نون ديال هاد الالكول. ندوزو لهاد المثال هذا. الوغ كنختارو لا بلو لونغ شين. الوغ هنايا 1 2 3 4 مي الا مشينا لهادي 1 2 3 4 5 اذا لا شين لا بلو لونغ هي هادي. كنرقمو هاد لو كربون. الوغ راه باين منين غنبداو يعني لو سونس راه من هنا. هذا هو اللي قريب لهاد لو جروب كاركتيرستيك 1 2 3 4 5. الوغ هنا عندي 5 اتوم دو كربون وبالتالي غادي يكون سي لو بنتان. الوغ سي لو بنتان نحيدو او ونديرو اول وما بين هاد بنتان و اول كنديرو فين كاين هاد لو جروب كاركتيرستيك. الوغ كاين في 2. عاد كنرجعو لهاد لي جروب الكيل. الوغ عندنا هنايا لي جروب الكيل كاين سي اش 3 سي اش 3 فين كاينين في لو كربون 3 وبالتالي كنكتبو 3,3 دي ميثيل لان كاينين جوج يعني كنستعمل هاد دي ميثيل بنتان ولا بنتان دو اول. يعني هاد لابارتي الاولى كامله كما كنا كنسميو الالكان وفي التالي كنبدلو او باول وكنديرو فين كاينه هاد لو جروب كاركتيرستيك فين كاين الرقم ديالو. اما هادي راه كما كنا كنخدموا بها قبل بالنسبه لي زالكان. ندوزو دابا لي زامين. الوغ الا كانوا لي زالكول لو جروب كاركتيرستيك يعني اللي كيميزهم هو او اش. الوغ هنا كنلقاو ان اش 2 امينو يعني لا فورمول جينيرال كنلقاو هنايا واحد لا شين كربوني كنرمزو لها بار وهنايا لو جروب كاركتيرستيك هو ان اش 2. ندوزو لا نومونكلاتور يعني باش نعطيو واحد لو نون لي زامين بحال لي زالكول. الا فهمتوا كيفاش درنا لي زالكول راه غتفهموا هادي دغيا. الوغ لو نون دو لامين ديريف دو l'alkane كوريسبوندون رومبلاسون او يعني او بدلناها باول بالنسبه للالكول. هنا غادي نبدلوها بامين ونديرو لانديس فين كاينه هاد لو جروب كاركتيرستيك. نبداو بليكزامبل الاول. الوغ ها هي لا شين كربوني شحال فيها من كربون كاين 3 كربون وبالتالي غادي تكون سي لو بنتان. الوغ سي لو بنتان كنحيدو هاد او كنديرو فين كاين هاد لو جروب كاركتيرستيك. الوغ هنا 1 2 3 كنبداو من الجهه اللي قريبه لهاد لو جروب كاركتيرستيك. الوغ غادي تكون 1 يعني راه كاين في لو كربون فونكسيونيل 1 سي لو بنت 1 ونديرو امين يعني بلاص ما نديرو اول بالنسبه للكل غادي نديرو هنايا امين. نجيو لهاد لاشين هادي. الوغ كنحددو لاشين لا بلو لونغ. الوغ لاشين لا بلو لونغ هي هادي في هاد الحاله يعني راه ماشي هي هادي اللي كتكون من 3 اتوم دو كربون راه هي هادي. او كنرقمو هاد لاشين 1 2 3 4 لان الا بدينا من هنا 1 2 3 يعني هاد لو كربون فونكسيونيل غادي يكون لو نيميرو ديالو هو 3. اذا كناخدو لانديس صغير سي 2. بالتالي كاين هنايا 4 سي لو بوتان. الوغ كنكتبو بوتان كنحيدو او كنعوضوها بامين ونشوفو فين كاينه هاد لو جروب كاركتيرستيك كاين في لو كربون 2 وبالتالي كنكتبو لو بوتان 2 امين. ندوزو دابا لي كومبوزي الوجيني. الوغ هاد لي كومبوزي كيتميزو بلو جروب كاركتيرستيك الوجينو يعني كيكون لا فورمول ديالهم هي ار كنقصدو بها داك لاشين كربوني كيكون هنايا هاد لو جروب كاركتيرستيك الوجينو اكس كنرمزولو باكس يعني قد يكون واحد لاتوم من لا فامي دي زالوجين راه شفناهم العام اللي فات.
يعني اما تكون الفليور ولا الكلور ولا البروم. الوغ هنايا بار البروم ولا اليود. وبالنسبه لا نومونكلاتور في هذه الحاله كنبداو بلاتوم يعني اللي كاينه، واش الفليور ولا الكلور ولا البروم. مثلا الا كان الكلور غادي نقول كلورو، يعني كنعوض او بو كلورو ولا برومو فليورو اكسترا. وكنكمل يعني الاسم كما كنا كنحددوه ديال الالكان. نبداو بهاد ليكزومبل هذا. الوغ شحال كاينه في هاد لاشين كربوني؟ كاين دو اتوم دو كربون، وبالتالي هي سي ليتان. هنا كنسبقوا هاد لو نون ديال هاد لو جروب كاركتيرستيك. هنا كاين لو كلور، غادي نكتب كلورو ايتان. بالنسبه لليتان ما كنديروش لانديس الحالات كاملين، لان هنا كما كان الكلور هنا ولا هنا راه غيكون ميم نو، يعني راه غادي يكون في لو كربون 1. فاش كندوزو يعني من 3 الفوق كنبداو نكتبوا فين كاين هاد لو جروب كاركتيرستيك. باغ اكزومبل هنايا كاين عندي هنايا في هاد لو كربون لو بروم وفي هاد لو كربون البروم. شنو كنكتبوا؟ هاد لاشين كاركتيرستيك فيها 4 اتوم دو كربون، وبالتالي غادي تكون سي لو بوتان. كنكتبوا لو بوتان. فين كاين هاد البروم؟ دابا غادي نذكروا فين كاين. كاين في 1 2 3 4، يعني كاين في لو كربون 2 في لو كربون 3. كنكتبوا 2 3 ونديروا تيري، ندير دي برومو لان كاين جوج دي برومو بوتان. بالنسبه للمثال الاخير ناخذ هنايا واحد لاشين غاميفي، مثلا هنايا نديروا CH3 وهنا عندي يود. باش كنبدا ولا هاد لابارتي الاخرى هاد المره ماشي الاولى. لابارتي الاخرى هي اللي كتكون بحال الالكان كما كنا كنكتبوا لو نون ديال الالكان. ها هي لاشين كربوني، نقدو ناخذ هادي نقدو ناخذ هادي. الا خدينا هادي كوم شين برينسيپال، شحال فيها ماتوم دو كربون؟ كاينين 4، وبالتالي كنكتب بوتان. كاين هنايا لو جروب الكيل اللي هو لو ميثيل. كنرقم هاد لاشين، كنبدا بطبيعه الحال اللي قريبه من هاد لو جروب كاركتيرستيك 1 2 3 4. فين كاين هاد لو ميثيل؟ كاين في 3. كنكتب 3 ميثيل بوتان. وعاد كنكتب القدام هنا، عاد ندير لو نون ديال هاد لاتوم، يعني سي يودو، سي اليود. كنكتب يودو. وفين كاين في لو كربون 1، وبالتالي كيكون لو نون سي 1 يودو 3 ميثيل بوتان. اذا في الجزء الثاني نكملوا لي زوتر فامي دي كومبوزي اورغانيك.